قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. أيها الحفل الكريم، سوف نتابع الآن أن نستمع إلى كلمة عنوانها العلاقة التاريخية والأدبية بين علماء المملكة والهند، والتي يلقيها فضيلة الشيخ الدكتور محمد يوسف المدني الحاصل على الدكتوراه من قسم فقه السنة بكلية الحديث الشريف بالجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، وعضو هيئة التدريس بكلية اللغة العربية والدراسات الإسلامية بالجامعة المحمدية منصورة ماليغاون. فليتفضل الدكتور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فضيلة رئيس الجامعة وسعادة الملحق الديني وزملائي الأساتذة وأعزائي الطلاب والطالبات وأيها الحفل الكريم، قد كلفتني أعمال الكلية بكتابة بحث حول موضوع العلاقة التاريخية بين المملكة العربية السعودية وعلماء الهند، مشيرة إلى أن من عناصره توفير المصاحف والمصادر والكتب والمنح الدراسية. ونظرا لطول الموضوع وضيق الوقت، آثرت أن يكون البحث حول عنصر المنحة الدراسية فقط بعنوان المنحة الدراسية السعودية لطلاب الهند وآثارها على أرض الواقع. وقد قسمت البحث إلى مبحثين. المبحث الأول ميزات المنح الدراسية السعودية ودور الجامعات السعودية في توفيرها. والمبحث الثاني آثار المنح الدراسية لطلاب الهند على أرض الواقع، وبينت ذلك من خلال 12 مجالا. فأقول وبالله التوفيق إن المملكة العربية السعودية بلاد التوحيد والسنة، حملت على عاتقها نصرة الدين ونشر الكتاب والسنة على منهج سلف الأمة منذ تأسيسها، إذ تبنت الدعوة السلفية التي جدد معالمها الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في حين كان العالم الإسلامي يعج بالشركيات والخرافات، وحرصت كل الحرص على إنشاء المدارس والمعاهد والجامعات في مختلف ربوعها، وأخذت على عاتقها تعليم أبناء المسلمين الدين الصحيح النقي المبني على الكتاب والسنة. ولم تقتصر جهودها على تعليم أبنائها فقط، بل امتدت إلى تعليم أبناء المسلمين من جميع أنحاء المعمورة، فوفرت لهم المنح الدراسية التي أعطت ثمارها في جميع أنحاء العالم. وتجاوز عدد الخريجين الدوليين أكثر من 70,000. المبحث الأول ميزات المنح الدراسية السعودية ودور الجامعات السعودية في توفيرها. المطلب الأول: ماذا تعني المنح الدراسية السعودية؟ تعني المنح الدراسية السعودية أن الجامعة التي تستقبل الطالب
من مختلف أنحاء العالم توفر له ما يلي: إقامة بدون رسوم مالية، دراسة بدون مقابل مالي، مكافأة شهرية وهي حاليا 850 ريالا سعوديا في مرحلة البكالوريوس بالكليات الشرعية، توفير سكن مؤثث عالي الجودة، رعاية صحية للطالب ولأفراد عائلته إن كانت مقيمة معها في المملكة، تذكرة الطيران ذهابا وإيابا في نهاية كل سنة دراسية، بذل امتياز ومقداره 1000 ريال للطالب الذي يحصل على تقدير ممتاز في كل سنة دراسية، بذل الكتب ومقداره مكافأة شهر واحد يصرف في كل سنة دراسية إعانة للطالب على اقتناء المصادر العلمية، بذل تجهيز ومقداره مكافأة شهرين يصرف للطالب مرة واحدة عند التحاقه بالجامعة، بذل التخرج ومقداره مكافأة 3 أشهر يصرف للطالب مرة واحدة عند تخرجه، علما بأن بعض البلدات قد يختلف نظامها من فترة إلى أخرى. المطلب الثاني: دور الجامعة الإسلامية في تقديم المنح الدراسية منذ تأسيسها. للجامعة الإسلامية بالمدينة النبوية القدح المعلى في المنح الدراسية، إذ هدفها الأول تبليغ رسالة الإسلام الخالدة إلى العالم عن طريق الدعوة والتعليم الجامعي والدراسات العليا، وهي من يوم تأسيسها إلى يومنا هذا تستقطب أبناء المسلمين من جميع أنحاء المعمورة، فهي مؤسسة إسلامية سعودية من حيث التبعية، عالمية من حيث الغاية، لا تغرب عنها الشمس. وقد دخلت هذا العام موسوعة غينيس العالمية للأرقام القياسية لتحقيقها رقما قياسيا عالميا في تنوع عدد الجنسيات داخل القاعات الدراسية، إذ بلغت أكثر من 170 جنسية من جميع أنحاء العالم، وأكثر من 50 لغة يتحدث بها طلابها. والهند هي ثالث أكبر دولة بعد إندونيسيا وباكستان من حيث المنحة والتخرج في الجامعة، فقد بلغ حسب إحصائيات ديسمبر عام 2020 عدد الخريجين من طلاب الهند 1429 طالبا، جعلهم الله مباركين أينما كانوا، وتقبل الله جهود كل من سعى في تعليمهم وتربيتهم. المطلب الثالث: دور الجامعات الأخرى في توفير المنح الدراسية. وفرت ولا تزال توفر جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية، وجامعة الملك سعود، وجامعة الملك عبد العزيز، وجامعة أم القرى المنح الدراسية بكمية محدودة جدا، فاستفاد منها الطلاب الهنود وتخرجوا فيها. وفي الآونة الأخيرة قدمت عدة جامعات أخرى المنح الدراسية لأبناء المسلمين في العالم، منها جامعة القصيم وجامعة الطيبة وجامعة الملك خالد بأبها وغيرها بكمية محدودة جدا. أسأل الله أن يجعل هذه الجامعة منارة علم وهدى. المبحث الثاني: آثار المنح الدراسية لطلاب الهند على أرض الواقع. إن الطلاب الذين حصلوا على المنح الدراسية في الجامعات السعودية وتخرجوا فيها تنوعت جهودهم وأنشطتهم، وظهرت آثارهم في ميادين شتى ومجالات متعددة لا يمكن حصرها، لكن ما لا يدرك كله فأقتصر على ذكر أشهر أنشطة الخريجين في أهم المجالات التي اهتموا بها أكثر، وهي 12 مجالا. المجال الأول: تأسيس المدارس والمعاهد والجامعات الإسلامية الأهلية بالهند. إن خريج الجامعات السعودية قاموا بإنشاء المدارس والمعاهد والجامعات
الدين الصحيح النقي المبني على الكتاب والسنة على منهج سلف الأمة. ولا يمكن الإشارة إلى جميع تلك المؤسسات التعليمية في هذا المقال فضلا عن استيعابها، فيكتفى هنا بذكر أشهرها التي لا يقل مستواها التعليمي عن مرحلة العالمية. منها جامعة الإمام ابن تيمية، أسسها فضيلة الدكتور محمد لقمان السلفي، وهو من أول الدفعة الهندية التي حظيت بمنحة الجامعة الإسلامية. ومنها الجامعة الإسلامية سنابل، أسسها فضيلة الشيخ عبد الحميد بن عبد الجبار الرحماني. ومنها جامعة الإمام البخاري، ومنها جامعة الإمام البخاري أسسها فضيلة الشيخ عبد المتين بن عبد الرحمن السلفي. ومنها الجامعة الإسلامية بمومباي، أسسها فضيلة الدكتور عبد الحكيم بن عبد السلام المدني. ومنها جامعة أبي هريرة الإسلامية بإلهاباد، أسسها فضيلة الدكتور عبد الرحمن بن عبد الجبار الفريوائي. ومنها كلية الصفا للشريعة الإسلامية بدمريا غنج، أسسها الشيخ عبد الوحيد المدني. ومنها جامعة الهدى الإسلامية كولكاتا، أسسها فضيلة الشيخ زكي أحمد المدني. ومنها جامعة الإمام ابن باز الإسلامية، أسسها فضيلة الشيخ محمد كريم التيمي المدني. ومنها مركز الإمام البخاري التلوي، أسسها فضيلة الدكتور عبد الرحمن بن محمد حنيف المدني. وهؤلاء المؤسسون كلهم من خريجي الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة. ومنها جامعة الإمام السيد نذير حسين الدهلوي في بغداد، أسسها لجنة سبعية منهم 5 من خريجي كلية الحديث الشريف بالجامعة الإسلامية على رأسهم فضيلة الدكتور طارق محمد رحمه الله. المجال الثاني إدارة الجمعيات والجامعات والكليات والمعاهد للخريجين الهنود من الجامعات السعودية جهود مشكورة في إدارة الجمعيات والجامعات والمعاهد والكليات، ولا يمكن إحصاء تلك الجهود، بل يذكر بعضها على وجه التمثيل. فهذه جمعية أهل الحديث المركزية لعموم الهند تعاقب على منصب أمينها العام من خريج الجامعة الإسلامية كل من أصحاب الفضيلة الشيخ عبد الحميد الرحماني والشيخ نيسر الرحمن العالمي والشيخ عبد الوهاب الخليلي والشيخ أصغر الإمام مهدي السلفي. وفي أغلب الجامعات والكليات السلفية مقاليد الأمور بأيدي خريجي الجامعات السعودية في الوقت، فلله الحمد والمنة. المجال الثالث تنقيح المناهج الدراسية في المدارس والجامعات الهندية. إن الخريجين الهنود بذلوا جهودا مشكورة في تنقيح المناهج الدراسية السائدة في المدارس والجامعات الهندية، فقد كانت تدرس كتب عقيدة الأشاعرة والماتريدية وكتب الفلسفة وعلم الكلام في مدارس أهل الحديث كشرح العقائد النسفية للتفتازاني وشرح هداية الحكمة للصدر الشيرازي وغيرهما. فإن أهل الحديث مع شدة اهتمامهم بالكتاب والسنة كانت فيهم لوثات من المجتمع العلمي الهندي الذي كانوا يعيشون فيه. فقام خريج الجامعات السعودية بتنقيح المناهج الدراسية من كتب العقيدة الماتريدية وكتب الفلسفة وعلم الكلام، وأدخلوا كتاب التوحيد للشيخ محمد بن عبد الوهاب، وشرح العقيدة الواسطية للشيخ خليل هباس أو للشيخ صالح الفوزان، وشرح العقيدة الطحاوية لابن أبي العز الحنفي أو بعض اختصاراته. كما نقهوا مناهج المواد الأخرى وأضافوا بعض المواد الدراسية كعلم الجرح والتعديل والتخريج والقواعد الفقهية ومناهج البحث وغيرها. وتطورت طرق التدريس أيضا على أيديهم، تقبل الله جهودهم وجعلها في ميزان حسناتهم. المجال الرابع التدريس. يعمل الغالبية العظمى من الخريجين الهنود في المدارس والمعاهد والجامعات الإسلامية الأهلية. ففي الوقت الحالي يدرس في الجامعات المحمدية 18 خريجا من الجامعات الإسلامية، وفي جامعة دار السلام بعمراباد 13 مدرسا من خريج الجامعة الإسلامية، وفي جامعة الإمام ابن تيمية 12 مدرسا من خريج الجامعة الإسلامية، ومنهم نزر يسير واصل الدراسات العليا في جامعة الهند،
ووفقوا للتدريس في الجامعات الحكومية، كما أن منهم ثلة يقومون بالتدريس في جامعات الخليج. المجال الخامس الدعوة والإرشاد. يسير نظام الدعوة والإرشاد في الهند عموما تحت إشراف الجامعات والمعاهد الإسلامية وتحت إشراف بعض الجمعيات، ولا يوجد دعاة متفرغون إلا عند بعض الجمعيات الفعالة في بعض المناطق فقط وبقلة. فالمدرسون المنتظمون في الجامعات والمدارس هم الذين يقومون بإلقاء خطب الجمعة والمحاضرات والدروس وغيرها حسب ما يتاح لهم الفرصة. وللخريجين الهنود من الجامعات السعودية النصيب الأوفر غالبا في أماكن تواجدهم. ومن الخريجين من يعمل في مراكز الدعوة والتربية الجاليات بالخليج عموما وبالمملكة العربية السعودية خصوصا، ولهم جهود مشكورة وجزاهم الله خير الجزاء. المجال السادس الإفتاء. يسير نظام الإفتاء في الهند تحت إشراف الجامعات الإسلامية عموما، فيكون قسم الإفتاء في كل جامعة، ويكلف بهذه المهمة شخص واحد أو لجنة مكونة من عدة أشخاص برئاسة واحد منهم. وكذلك يكون قسم الإفتاء في بعض الجمعيات الكبرى. وقد أنيطت هذه المهمة بغير واحد من خريجي الجامعات السعودية. فعلى سبيل المثال تولى هذه المهمة بعدما حصل على شهادة الدكتوراه من قسم الفقه بالجامعة الإسلامية، وطبعت فتاواه المسمى بنعمة المنان مجموع فتاوى الدكتور فضل الرحمن في 6 مجلدات. المجال السابع التاليف. للخريجين الهنود من الجامعات السعودية جهود طيبة في مجال التاليف يصعب حصرها، فيقتصر على ذكر بعض المشاهير. فمنهم الأستاذ الدكتور محمد ضياء الرحمن العالمي، ومن تاليفاته الجامع الكامل في الحديث الصحيح الشامل، ومنهم الدكتور محمد لقمان السلفي وله مؤلفات كثيرة منها اهتمام المحدثين بنقد الحديث سنة ومتنا، ومنهم الشيخ صلاح الدين مقبول أحمد، ومن أهم مؤلفاته ضوابع في وجه السنة قديما وحديثا، ومنهم الدكتور إقبال أحمد البسكوري، ومن مؤلفاته إرشاد النبي للجرح والتعديل. وهؤلاء المؤلفون كلهم من خريجي الجامعة الإسلامية. ويجدر التنبيه أن من هؤلاء من حصل على الجنسية السعودية، لكن ذكرته في هذا المقال لأنه هندي الأصل ولأنه محسوب على المنح الدراسية التي وفقت لطلاب الهند. المجال الثالث تحقيق التراث الإسلامي. للهنود الذين تخرجوا في الجامعة السعودية جهود لا بأس بها في تحقيق التراث الإسلامي، ويصعب الإحاطة بها، فيقتصر على ذكر المشاهير. فمنهم الدكتور محمد الرحمن بن زيد الله الحاصل على شهادة الدكتوراه من الجامعة الإسلامية، عني بتحقيق التراث، فقام بتحقيق كتاب العلل الدارقطني ومسند البزار ومسند الشاشي وغيرها. ومنهم الأستاذ الدكتور وسيل الله بن محمد العباس، ومن تحقيقاته العلل ومعرفة الرجال للإمام أحمد. ومنهم الدكتور عبد العليم بن عبد العزيز البستوي، ومن تحقيقاته صوالات الآجري لأبي داود السجستاني. ومنهم الدكتور أبو حماد صغير أحمد بن محمد الحنيف الذي عني بكتب ابن المنذر الأوسط والإشراف والإجماع. ومنهم الدكتور عبد الرحمن بن عبد الجبار الفريضاي، ومن تحقيقاته كتاب الأباطيل والمناكير وكتاب الصحف لوكيل بن الجراح. ومنهم الدكتور عطاء الله بن محمد إدريس المبارك فوري، ومن تحقيقاته كتاب العظمة لأبي الشيخ الأصبهاني. ومنهم الدكتور محمد إسحاق بن محمد إبراهيم، ومن تحقيقه كتاب التنوير في شرح الجامع الصغير للصنعاني. ومنهم الشيخ الفاضل محمد عذير شمس الذي عرف بعنايته الفائقة لمخطوطات كتب الشيخ الإسلام ابن تيمية، وهو من الباحثين المعروفين الذين عملوا في تحقيق آثار الشيخ الإسلام ابن تيمية والعلامة ابن القيم تحت إشراف العلامة بكر أبو زيد. المجال التاسع الترجمة. للهنود الذين تخرجوا في الجامعات السعودية جهود طيبة في ترجمة الكتب العربية إلى لغات الهند المختلفة، الأردية والهندية والبنغالية والتاميلية، وهي أكثر من أن تحصر. وهذه الجهود ترتكز في الغالب على ترجمة الرسائل والتطيبات العربية الدعوية المتعلقة بالعقائد والأحكام ونحوها كالأصول الثلاثة وأدلتها وكشف الشبهات وغيرها. وأما ترجمة الكتب الكبيرة فقليلة منها
ومنها ترجمة كتاب القرآن وتدبر معامل، تمت ترجمتها بالجامعة المحمدية المنصورة مع لغاوة الهند، شارك في ترجمتها ومراجعتها وتقويمها أساسا 13 شخصا، منهم 11 من خريجي الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، وطبعت في 3 مجلدات ذخرة. وقام الخريجون أيضا بتعريب الكتب الكردية العلمية القيمة، ومنها تعريب الدكتور رسول الله محمد عباس لكتاب تحقيق الكلام في وجود القراءة خلف الإمام، ومنها تعريب الدكتور عبد العظيم البسلمي لكتاب محمد بن عبد الوهاب مصلح مضمون مشترع عليه. المجال العاشر إنشاء المجلات وإدارتها. أنشأ خريج الجامعة السعودية بعض المجلات بلغات محلية لنشر الوعي الإسلامي بين فئات المجتمع، ومن تلك المجلات مجلة الطوبة الشهرية باللغة الكردية أنشأها فضيلة الدكتور محمد طلمان السلفي تحت مظلة جامعة الإمام ابن تيمية، ومجلة الفرقان الشهرية باللغة العربية أنشأها فضيلة الدكتور محمد طلمان تحت مظلة جامعة الإمام ابن تيمية، ومجلة بيان التوحيد الشهرية بالأردية وبالبنغالية أنشأها فضيلة الشيخ عبد المتين بن عبد الرحمن السلفي من خريج الجامعة الإسلامية تحت مظلة جمعية التوحيد، ومنها مجلة التوعية ومجلة التبيان أنشأهما فضيلة الشيخ عبد الحميد الرحماني، ومنها مجلة النور الشهرية باللغة الكردية أنشأها فضيلة الدكتور عبد الحكيم بن عبد السلام المدني، ومنها مجلة الهادية فصلية ب3 لغات أنشأها فضيلة الشيخ زكي أحمد بن محمد أبو ذر المدني، ومجلة الصنائع الفصلية باللغة الكردية أنشأها فضيلة الشيخ محمد كريم أنور بن محمد سعيد التيمي المدني، وهؤلاء كلهم من خريج الجامعة الإسلامية. المجال 11 إيصال أمهات المصادر الكتب إلى أكثر مناطق الهند. كانت الجامعة الإسلامية قديما توفر للطلاب منح مكتبة علمية، ثم حالت عنها إلى صرف مبلغ مالي قدره مكافأة شهر واحد يسمى بدل الكتب. وكذلك بدأت الجامعات السعودية الأخرى تصرف للطلاب منح بدل الكتب، فساعد هذا النظام الطلاب على اقتناء أمهات المصادر والكتب القيمة في فنون مختلفة، كما حصلوا على باقي المصادر العلمية من وزارة الشؤون الإسلامية ورابطة العالم الإسلامي ودار الإفتاء وبعض المؤسسات الخيرية، فرجعوا إلى بلدانهم حاملين معهم مكتبة علمية قيمة. وهكذا كثرت المكتبات الخاصة عند أهل العلم وطلابه، ووصلت أمهات المصادر والكتب عن طريق طلاب المنح إلى أكثر مناطق الهند، فجزا الله كل من كان له يد في إيصال هذا الخير. المجال 12 التعريف بدعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب وجهود المملكة العربية السعودية والدفاع عنهما. ومن المؤلفين في هذا المجال فضيلة الشيخ المكرم بن عبد الجليل أحد خريجي جامعة الملك سعود، فإنه ألف عدة كتب في هذا المجال، منها دعوة الإمام محمد بن عبد الوهاب بين مؤيديها ومعارضيها في شبه القارة الهندية. وأما الذين لهم مقالات منشورة في المجلات والجرائد اليومية أو مشاركات على مواقع التواصل الاجتماعي فعدد لا بأس به، منهم الشيخ عبد المعيد بن عبد الجليل المدني، والدكتور سعيد أحمد حياة الله، والدكتور محمد نصير خالد المحمدي، والدكتور أجمل منظور المدني، والشيخ قاسم تنوير التيمي المدني، وكلهم من خريج الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة. أسأل الله العلي القدير أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه، وأن يجزي خير الجزاء كل من سعى في نشر رسالة الإسلام الخالدة، وأن يديم على المملكة العربية السعودية تمسكها بدينها وأمنها واستقرارها. آمين يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام عليكم.